فيش عليك شغل؟ قوم. شو قوم اليوم الخميس، قوم يا معلم يا باشا، على العافية صح بدنه. في عليك شغل؟ سهران امبارح يا عكروت، وين باكي سهران؟ قوم بحكي معك، بحر علي ولك. قوم يا معلم، فيش عليك شغل؟ اليوم الخميس، تخيك انك نايم، تخيك انك كليل الحياة. قوم. شو في يا عمي؟ تخيك بحكي معك، قوم. تخيك قوم يا زلمة.